يا مساء الخير، كيفكم؟ شو الاخبار؟ شعري منفوش طنشو، بس لانه كنت عم استناه ينشف لاني حممته، فهلا قبل ما انام بسرحه وبعدين حنام. بس قلت افتح هيك ساعة live على تيك توك، بتعرفوا يعني لازم ارجع لاني صار لي فترة قاطعة وما عم افتح مثل الخلق والعالم. وكل ما بقطش بال live، يعني اذا بغيب يوم بدي كمان يوم لحتى ارجع، اذا بغيب يومين بدي كمان يومين لحتى ارجع مثل قبل. ف معاناة معاناة وصراحة. هون هالبيت قلت لكم ما كتير عم حب افتح فيه، خلص حسيت خلصت مدة انه افتح فيه live، يعني ما مصدقة امتى ننتقل واصير افتح live هنيك. نفسيا ما بتصدقوا عن جد اللي عم يحضر لايفاتي من اول ما بفتح، الوحيد يلي بيكون بيعرفني من كلمة عم ابكي. تخيلوا لأي درجة العالم عم تقلي دراما، لأي درجة واصلة أنا، قد صايرة حساسة. ما حدا بتخيل إنه الحرف عم يأثر فيني مو الكلمة. فما بعرف، ضغوط، كل شي هيك اجى مع بعضه. ما رح أسرعكم وارجع لكم المشاكل والقصص، بس إنه الحمد لله عم تتحلحل. فلهيك أنا مقصرة معكم، فعم تقولوا لي ما عم تصوري كتير مثل قبل. مزبوط، أنا عم استنى بس ننتقل وخلص أموري لحتى هيك ارجع اصور لكم، كون مزبطة مكان هيك يعني للتصوير احلى من هون، لانه هون خلص. شوفوا شوفوا هدوء، يعني الاجواء قد ما سويت اجواء لحالي وهيك بضل في مقت، يعني شلون بدي اشرح لكم؟ خلص حس حطوا حالكم مكاني، تخيلوا انكم قاعدين هون، بحس عم بعمل لكم live من تحت الارض، يعني ما بحس في حيوية، في اضاءة كويسة، ما في شي، معتة المكان معت. فما بعرف كيف كرهت. صار لي زمان ما استكشفت بفلاتر السناب، فشوفوا هالفلتر شو cute. واستكشفت شغلة جديدة، شو هي؟ فيكن صار تسجلوا، يعني ما استخدمتها مع اني الخاصية، يعني بتكبسوا كبسة وتبعدوا هيك التليفون بصير يسجل من دون ما تضلوا كابسين كبسة طويلة او تزيحوها على جنب، بس اكبسوا هيك. روحوا جربوها، اللي مو محدث يحدث. انا صار صحيح عندي مشكلة بالتيك توك، ما عم اقدر احدثه، مشان هيك ال live صار نزل 3 تحديثات وانا لسه على اول تحديث، ما يعني ما عم يزبط معي، بسبب انه بطاقة البنك محظورة بسوريا، مع اني شغلت VPN وكل شيء، بس لازم اسافر لحتى ظبطها. يا ربي بدي اسالكم سؤال، اذا تيك توك بده تحديث وخليت حدا برا البلد يفتح حسابي، بتحدث حسابي اذا التيك توك عنده محدث الشخص ولا لا؟ فهمتوا القصة ولا ما فهمتوها؟ يعني حسابي ينفتح برا تركيا. bye، تصبحوا على خير. اسمعوا بدي افرجيكم التليفون اللي عم حط عليه اغاني. شوفوا كيف عم استخدمه، يعني بدي احط غنية او ابحث مثلا. تعالوا شو بدنا نبحث؟ خلص خلص موجود بالبحث غنيتي المفضلة الجديدة، نازلة جديدة، اما تلحقت تصير غنيتي المفضلة ما بعرف، بس انه صارت. اسمعوا شوفوا قد ايه حلوة اغاني جورج، كلها حلوة يعني ما عليهم حكي، بس هي لانه جديدة يعني ولسه ما كتير الناس سمعتها، بحس بس الاغاني سمعوها الناس ودرجة ترند بكرهونا ام الغنية. خلص اسمعوا، هذا التليفون لجاد عم قلكم هو ما فيه شيء، بس جاد لانه بسرعنا بده يحضر وهيك، كان هاد هاد لإلي وهذا يعني خير ان شاء الله ما اخذ راحتك. دبانة يا من امتى الدبانة بتشرب؟ لا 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 please no، لك اطلعي، الله لا يوفق شيطانك.